وليه الهدف اتلغى. اول حاجه هنا هو لحظه تنفيذ ضربه الجزاء، هنا اللاعب وهو بينفذ هتلاقي في كذا لعيب من المصري جوه خط ال 18. اللاعب اللي انا معلم عليه بالسهم ده اللي هيعمل متابعه للكوره. فطالما اول حاجه هنشوفها مع بعض هنا خطر لصالح لعيب المصري. شوف مع بعض كده هتلاقي فيه التحام بالقدم، وطبعا هنا الالتحام موجود وقرار الحكم قرار صحيح. نروح للحاله اللي بعديها، هنا خطا على لاعب المصري. هنشوف مع بعض هنا هتلاقي اللاعب بيستخدم اليد وماسك لعيب بيراميدز. طبعا استخدام اليد بالطريقه ديت لازم الحكم يديله انذار، لكن هنا الحكم حسب المخالفه بدون انذار، وطبعا قرار الحكم قرار خطا. نروح للحاله اللي بعديها، هنا خطا على لاعب المصري. هنشوف مع بعض هتلاقي فيه التحام بالقدم، وطبعا هنا الالتحام موجود وقرار الحكم قرار صحيح. نروح للحاله اللي بعديها، هنا خطا على لاعب بيراميدز. هنشوف مع بعض هتلاقي فيه تدخل بقوه على قدم لعيب المصري. هنا الحكم حسب المخالفه وادى اللاعب انذار، وقرار الحكم قرار صحيح. نروح للحاله اللي بعديها، هنا خطا على لعيب المصري. هنشوف مع بعض هنا هتلاقي اللاعب بيستخدم اليد في وش لعيب بيراميدز. هنا برضه الحكم حسب المخالفه، بس لعبه زي دي لازم برضه يبقى معاها انذار. نروح للحاله اللي بعديها، وهو الهدف الاول لفريق بيراميدز، ونشوف مع بعض هل في تسلل ولا لا. طبعا لحظه لعب الكوره هتلاقي اللاعب اللي انا معلم عليه دوت في وضع صحيح ومفيش تسلل، واحتساب الهدف قرار صحيح. نروح للحاله اللي بعديها وهي ضربه الجزاء لفريق المصري. نشوف مع بعض اول حاجه، هنا لعيب المصري وصل للكوره، وبعد كده لعيب بيراميدز عمل معاه التحام بالقدم زي ما احنا مش شايفين مع بعض. طبعا هنا احتساب ضربه الجزاء قرار صحيح. تعال نشوف مع بعض بقى تنفيذ ضربه الجزاء وليه الهدف اتلغى. اول حاجه هنا هو لحظه تنفيذ ضربه الجزاء، هنا اللاعب وهو بينفذ هتلاقي في كذا لعيب من المصري جوه خط ال 18. اللاعب اللي انا معلم عليه بالسهم ده اللي هيعمل متابعه للكوره. فطالما اللاعب اصلا دخل جوه خط ال 18 فطبيعي ان الهدف يتلغي، وطبعا هنا قرار الغاء الهدف قرار صحيح. نروح للحاله اللي بعديها، هنا خطا على لاعب بيراميدز. هنشوف مع بعض هنا هتلاقي فيه التحام بالقدم، وطبعا هنا الالتحام موجود، وهنا الحكم حسب المخالفه وادى اللاعب انذار، وقرار الحكم قرار صحيح. نروح للحاله اللي بعديها، هنا برضو خطا على لاعب بيراميدز. هنشوف مع بعض هنا هتلاقي اللاعب بيستخدم اليد وماسك لعيب المصري ومنع هجمه مرتده. هنا الحكم حسب المخالفه وادى اللاعب انذار، وقرار الحكم قرار صحيح. دي كانت اهم الحالات التحكيميه في مباراه المصري وفريق بيراميدز. شكرا.